لا تخبر أحدا. هذه الليلة أيضا خرجت إليه، كان قد غاب عني لوقت طويل ولم يأتي إلا حين اكتملت شهوته. سألته عن الغياب، قال إن ليل المسافر قصير وإن دروبه طويلة. قلت وليلي ماذا عنه؟ أطرق فارتسمت بقعة ضوء تحت قدمي. قال انظر إلى ظلك أشرق في عتمة الليل. بل هو ظلك. قلت قال لا ظل لي إلا في ضوئك. ثم مد خيطا من نوره إلى جسدي العاري ولامسه. سمعت حفيف شهوته يسري في استدارة وجهه ورأيته يكتمل. برهة وحاصرتنا عيون العاشقين، رأيتها معلقة في بريق عينيه. سبقتهم إليه ساعة وهمست له أريد أن أقبل خدك قبله. ضحك وأعطاني خده. حين لامست شفتاي بياضه ذبت فيه ومكثت هناك. لا تخبر أحدا أنا الآن هناك. ألم تلمحوني في ظل القمر؟